مفيش حاجه اسمها ماتش كوره اتفرج عليه في ثانويه عامه. انسى الكلام ده كله. مفيش حاجه اسمها اصحاب. اعتبر نفسك مسجون لمده عام، واخد حكم سجن مع الاشغال الشاقه لمده عام. شغل شغل. ليه؟ كتير جدا عايزين يخشوا كليه الطب. طب هنميز بينهم ازاي؟ بالمجموع. طب ما انت لازم تجيب مجموع اكبر منهم. عايزه شغل جامد جدا. ما بقولكش الى درجه الموت، لا، تنام وتاكل وارتاح، بس الليجر بقى والمتعه ننساها شويه. الكوره انساها شويه، اصحابي شويه، النادي انساه شويه. هرتاح، بس مش زي اولى ثانوي ولا ثانيه ثانوي.